اليوم غدانا اليوم راح يكون تبسي الدجاج. يلا تعالوا وياي، خلينا نبدي الخطوات. انا الدجاج بالبداية عندي راح انظفه. خلصت الكمية كلها، شو راح اسوي هسه؟ راح ارجعها هنا واضيف عليها خل وليمون. 1، 2، 3، 4، 5، 6. نضيف عليهم. ياسمين، ليش؟ نجيبها، sorry. هاي هنا خل وزفارة، ونجيب الليمون ونقطعها. وهذا الملح عندنا. اول شي راح اقشر البوتيتا والبصل واسويهم حلقات واخليهم بالبايركس. هنا زيونة دا تبكي حتى تساعدني. تعال سوي، يلا تعال سوي. هاي هاك سوي، كملي لي هاي. يلا يلا، good. يلا تعال اعطيني. شكرا، thank you. هسه اقشر البصل. دائما للتبس الدجاج استخدم زيت الزيتون. شوي هذا شوي لانه هو already دهن. اجيب فرشة، ما عندنا مدام، فرشة صغيرة ووزعه هذا الشكل الدهن حتى بالاطراف حتى ما يلزق. مثلا نجي نقطع. اضيف لها شوية ملح. نجيب البصلاية، سمينا حلقات. هاي 1، 2، 3. وش اجيب؟ احتاج ثوم powder، زنجبيل شوية احب اضيف له، احس يعطي نكهة. هاي بالجديد، stop، هاي بالجديد صرت اضيف. وكاري. زيونة راح اجيك. وملح وفلفل اسود، هالقد كافي. وشوية كركم. بس اجيب زيت الزيتون اضيف له شوية، واجيب مي واموعه. ليمونة اعصرها. هسه راح اغسله من الليمون والخل والملح عشان كل شيء زفارة ما تشربها. غسلة سريعة بس. خليهم كلهم بايركس. احسها خفيفة، راح اوقف حتى اطلع بعد معجون واخليه. okay، هذا صار ثخين عندي، احسن همينه مو بس ثخين، احسن من قبل شوية. احب اضيف شغلة دائما فوقه، لان كزبرة مجففة تعطي طعم. تكون هواية هيك مثال هم شكل وهمينه طعم. نخلي صينية، بس قبل لا اخلي صينية اني ادهنها حتى لا يلزق بيها الاشياء. هذا كافي. امسح بيه كل اطراف الصينية. اخليها اخليها بالفرن فوق. لا انا عندي جدر التمن. الحين نجيب جولي من المدرسة. راح نجرب الخاصية الجديدة بالايفون 17 اللي هو بميزه التصوير امامي وخلفي بنفس الوقت. طبعا اعرف جماعة السامسونج هاي قديمة عندكم، الايفون هسه يلا صارت عندهم. احتاج تبريد. حبيبي والله على هالحال. انت بهيج شهر 12، احنا هسه بشهر 12. غيرنا عندنا شتاء. احنا بس شو اسمه. نص الدار. هذا الصور مو؟ إيه. الله، حبيت. Wow. بس شنو مكانها حلو، بس يا جماعه نص بالنص، لا لا، نخليها هيك. شوف الكارت موجود موجود. إيه. شوف، تاكد من عندي. كارت جوري حتى نقدر نطلعها من المدرسة. وينه؟ اثنين اثنين؟ إيه صحيح، واحد بالبيت واحد هنا. شنو بالجاب. اثنين؟ مثل هذا اثنين عندنا. بالجاب دادا. شوف مكنكه ويانا. Yes. ثمين، احنا وين رايحين؟ ايش سويت؟ ثمين، احنا وين رايحين؟ منا هاي رايحين نجيب جوري. ايه صحيح. جو بندقوري. لازم نروح على ال park على هذا الحر العصر. بعض. ايه. بالمناسبة جوري عندها عطلة اسبوعين. يعني هي عطلة شو اسمه؟ نص السنة من اليوم تبدي لحد بعد اسبوعين. روح جوري لعبي. يعني شهر الواحد يلا يداوم، يعني السنة الجديدة يلا يداومون. ايه، وزيونة من سنة جديدة لازم تروح المدرسة. لازم نسجلها. اي صح. تسجلها حتى تروح، يعني هالسنة زيونة وجور، السنة الجاية زيونة وجوري بالمدرسة ونخلص من عندهم، تبقى ياسمين. هيجي نقدر نطلع نصور براحتنا لانه اثنيناتهم بالمدرسة، ماكو واحد يغار من الاخر. إيه، تبقى ياسمين يعني بعدها ما تفهم اي شيء، من تفهم راح بعدين تحاسبنا ليش تطلعون من دوني؟ هو احنا هسه بجوري. احنا هسه بجوري ما قادرين نصور، النوبة زيونة وجوري، ها؟ إيه. هيك راح نتاخر، مو بس اسبوعين ثلاثة، راح نتاخر شهرين ثلاثة أربعة. لازم نفول بنزين، سيارة ما بيها بنزين. يلا نروح بنزين مرة نجيب جوري. Stop. اي صار red صحيح. هاي هنا جوري زيونة وياسمين مراقبين الإشارة. هسه دداش شنو صار؟ شنو؟ هسه شنو صار؟ ما تشوفه. صار green؟ صحيح. يلا يعني نطلع؟ إيه، وين نروح؟ منا. لا، مو منا، لا غلط، مدرسة جوري منا. هاي المدرسة اللي قدامنا احتمال راح تصير مدرسة زيونة. هاي. ليش؟ هاي هنا راح نسجلها، اقرب على البيت. شوف؟ انت ترى حتى مشي تروح. شوف كل هذول يعرف انه ما سوق، مو يعني حرام، يعني كل هذول يعرف انه ما سوق. اجتهدي، شدي حيلك، ادرسي. صفرة. نادي. لا حق، بس ما اريد اجازف. ما تعرفين الشرطة وين خاتلين بيجوا. الدراسة هي مشكلتها بس انه المصطلحات تتغير، لذلك انه انا مو هالقد افهمها، ان كان عربي او انجليزي. يعني اذا تجي سؤال اعرفه هسه، هناك يجي سؤال ثاني يخربط لي كل تفكيري واخربط فيه، ولذلك انا ما انجح. فان شاء الله في يوم من الايام افتهم هالمصطلحات واخذها من يتغير أول. صيغة السؤال انت تضيعين، ليش؟ لانه ما فاهمه الموضوع. انت لا تحفظين حفظ وتروحين تمتحنين، هذا غلط. المفروض تفتهمين شنو الشارع، تفتهمين شنو القانون، تفتهمين شنو السؤال وشنو الجواب. من تفتهميهم ايش ما تتغير صيغة السؤال عليش تقدرين تجاوبين. طبعا اكو اشارات بالشارع تجي فد مزعجة، تطول فد اقل من تقريبا 10 دقائق، مو اكثر من 10 دقائق، مو؟ نعم، 10 دقائق. اكثر شيء تطول دقيقتين ثلاثة. هي عالمية. انا احسها 10 دقيقة و50 ثانية. انا احسها تصير. تطول اكثر من هذا حسب الاشارات اللي عليهم حساس، الحساس ما يلتقط السيارة او يكون خلل ممكن، او الحساس يمشي الشارع اللي عليه شو اسمه ضغط يعني سياراته اكثر. هسه ها وصلنا مدرسة جوري، لازم نوقف بال stop sign. هذا هاي شنو؟ شوف، هاي السرعة 30 مكتوب هنا. هذا سرعة الشارع، مو سرعة اي. سرعة الشارع. هاي هاي هنا مال المدرسة. 20. هاي هاي شوف هنا school مكتوب. بالاصفر. هو ما نشوفهم طبعا. سرعة الشارع 30، بس بوقت الحلة يصير سرعة الشارع 20 بعشرات قروش خش. بعد السنة الجاية راح نوقف بهذا السنة، مجبورين السنة شو نسوي؟ الجاية. نضرب السرعة. واي، المفروض من الجهة الثانية، مو؟ رايحين على ال VPK. بس المفروض من الجهة الثانية. اوه اوه، جت طاسة ثانية، لازم تقلل. حتى في بالسرعة. شوف، هذا اليمنى مال شو اسمه، مال اول ابتدائي فوق، واليسرى مال تمهيدي، خلينا نسمي ما قبل الروضه. اي، هسه السنة الجاية ندخل بهذا المتاهة مال الازدحام، تنتظر سيارة، لو تروح من وقت وتحصل حتى يطلعون جهالك بسرعة، لو تبقى بالازدحام الان سيارات تخف. نجيب جوري. هناك رايحين، هناك جوري، من هناك راح يطلعوها. هذول كلهم لابسين بوجامة دي، اليوم يوم البوجامة. اي، اليوم بيجامه day. بهيجي شوف شوف. ايام. بعد طلاب هناك كلهم لابسين بيجامات. لانه بهيجي ايام الكريسماس هذا عندهم اسبوع يلبسون outfit معين، يوم مال jingle bell. ما شكو والله يضحكون. فاهم؟ يوم يلبسون سانتا، يوم يلبسون اشياء يعني مال حيوانات وهاي شخصيات حيوانيه. فعاليات وكرتون. يسووها. شوفوا كلها بالبيجامه. يضحكون. هسه تجي جوريه. هناك جوري قاعده وين؟ هذيك. الطلاب وين؟ اجتي؟ هذيك جوري. اجتي جوري. اجل student ID. نفس المشكله سعودي وهاي جوري، هاي هي ال teacher مالتها على اليمنى. صورها صورها. بس خلاص بس. Hi ماما. Bye. سوي bye، سوي bye. Have a great afternoon. Bye, Julian. Bye. Is she good? Yeah. Okay, that's the bar. I can't even. Go, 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 go. Wow, thank شنو؟ you. Candy Christmas. اعطوه candy؟ طوها candy Christmas. جوري، خلي قدامك. سلكوا عليها جوري، واحنا نقول حالتها صعبة بالمدرسة ومستقبل. طري طري. حتى ما راح ياخذها كلها. لا، نفس الكلام. شنو؟ عندها محبس، شوف محبسها. وين؟ ترتيب كيك. Wow. هو أنا بوبي. ذوبتي بوبي. شنو بوبي؟ ددا. Bye. شفتي محبس جوري؟ حلو؟ شوف شكله ددا. صدق؟ لاحظ النقاشات بين جوري وزيونة وياسمين همينة. بيضة. Wow. بيضة. هاي إيه دادا؟ أنت بيضة. تقول لها هاي الي ددا، تشتش كل شي اريد. لا. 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 شنو عندي؟ بقى شنو عندك؟ سألك. لا. هاي انت لميتي ال candy لو هم طوك اياه؟ هم هي ماما. اه. يا ماما. انطت شيء زينة ولا لا؟ صح، اخذت، لا. وش انطت زينة؟ بعدها. وانطت الياسمين؟ بعدها لا. تيتو قاعدة تبوها بنت. كل واحدة، كل يومية واحدة، okay؟ انت تختارين only شغلة واحدة، ان هذا هواية اسنانك جوري، okay؟ يو هي قاعدة أيدها. كل ما سمعين الكلام وتصيرين حبابة وتاكلين لا. good. آكل أيه. وتاكلين good، اعطيك واحد، okay؟ يلا آكل أيه. وين candy Halloween من انا ضميته واعطيك شيء منه؟ يلا آكل أيه. okay، واحد. كذا وانتي هاي. thank you، قولي thank you. thank you. هي من راح تسوي. لدا جوري تقول لك شكرا، قولي لها. لا، انت زيونة قولي شكرا، انت قولي لها عفوا. هي قالت مو؟ يلا اعطيها اياه، اعطيها اياه. لا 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 تطشي، اعطيها اياه، اعطيها اياه ماما. What did you candy? يلا جيبوا الباقي، اضمه يمي، okay؟ جوري، هسه لازم تسوين share وتنطين فد شي لددا، تعطيها محبس، تنطيها سوار او ال Play-Doh، مو اكل، لا، شغلات ثانيه. ايش راح تنطيها؟ مو اكل، مو اكل. تعطيها مو سوار candy، لو غير محبس؟ شيء. تعطيها تنطيها سوار لو شغلة. المحبس لو ال Play-Doh تعطيها؟ But all the Play-Doh وكذا أكلها يا. مو اكل، لعبه، لعبه. يا باعي، يا السوار يا المحبس يا ال Play-Doh، ايش تنطيها؟ بالله Play-Doh تسوون share بعد، يا المحبس يا السوار تسوين share ويا زينة. candy مو داعي. اي، مو candy. خل نشوف هي شو تريد، شو تريدين ددا؟ تريدين السوار لو تريدين المحبس؟ No, you don't need Play-Doh. هذا جديد هو chicken ما. اي، هذا جديد ال Play-Doh. إيه، مال أني وبهوية وأبدا يعني بهوية من أكو هوية ومن امسحي خشمك. أكوية. انت ما جبتي وين جدو؟ ها جوري؟ انت ما جبتي وين جدو؟ إيه، ما سألتيها ليش مو جدو اجى؟ احنا اجينا على مود نصورك. ما عندي بعد، خلاص. ماكو candy بقى منين؟ أكو لويا؟ Okay. Like bye. Wow، بعد جوري شو مسوية؟ Wow. هذا ارخص مكان نفول من عنده بنزين، بس لازم يكون عندك اشتراك. شوف بيش ارخص من باقي المحطات، 2 دولار و60 سنت على الجالون الواحد. فول البنزين. هذا سوبر ماركت كبير مثل كوسكو اسمه BJ's، وعندهم البنزين خانه خاصة مالتهم. طبعا نسوي وياهم اشتراك سنوي، اسعارهم اسعار جملة وبعد ارخص من باقي المحلات والستورات العاديه، والبنزين مالتهم رخيص، فعندنا اشتراك وياهم نفول دائما. من طلعت 39، هي موتوته. حتى اكرم صدق. ولهنا أنا انهي vlog اليوم وياكم واقول لكم bye، اشوفكم بفيديو ثاني.